معكم إيمان قريقران اللي كنت درت حادثة هذه في 2016 اللي كانت ما بين ترام وكاميو تاع البيطون اللي كان على الإثر ديالها تقطعت اليد اليسرى ديالي. الحمد لله انا عاودت نجيت اليوم باش تعاودوا تشوفوني ونعاود نقول لكم بزاف الحوايج اللي قديت نحقق في هاد تقريبا هاد المده من 2016 ان شاء الله حتى 2019. الحمد لله اللي قديت نحقق فيها بزاف الحوايج وبغيت نشارك معكم هاد الانجازات اللي قديت نحقق باش تنتوما ان شاء الله حتى حاجه ما توقفكم وحتى شي حاجه ما صعيبه في هاد الدنيا. مورا لاكسيدون كانت خاصني اول حاجه كيفاش نقدر نتاقلم مع يد وحده، كيفاش نقدر ندير بزاف الحوايج بيد وحده. كانت هذيك الوقت صعيبه بزاف لان في واحد الوقت كان الالم اللي ما كانش بغى يتنقص. حاولت نتاقلم معاه ونقول انا الحمد لله حتى شي حاجه نقدر نتاقلم ونقدر نعس ونفيق ونقول ان هذا الالم راه عادي اللي تاقلمت معاه الحمد لله. وفكرت كيفاش اشنو غنبقى جالسه في الدار، اشنو غندير، واش غنبقى جالسه في الدار غنبقى غنفكر ما غادا ندير حتى شي انجاز. اللهم فكرت ان اول حاجه نبدا لي ستاج، قلبت على الشركات باش نقدر نبدا ستاج الحمد لله. وكنت درت من بعد كنت شفت مع كازا تخام اللي دوزت لونتروتيان وقالوا لي تجي تقدي دوزي ستاج، ومن بعد قبلوني معاهم وكانت الفرحه ديالي بزاف بزاف لاني الحمد لله قدرت نخرج من الدار، قدرت نواجه الناس ونقول لهم عادي رانا واخا بلا يد الاخرى رانا عادي، واخا تشوفوا فيا راه حتى شي حاجه ما تهمني. فوقيت تاع لاكسيدون كلشي جا، ما كاينش اللي ما جاش، لا في الاصدقاء ديالي لا كلشي الاساسيده ما كاينش اللي ما جاش، حتى الناس اللي ما تعرفهمش جاو. ولكن واحد الوقيته كلشي رجع للور، بقيت بوحدي لوحدي. تنقول لك الناس اللي بقاو معايا في قلبي هما والديا وصاحبتي اللي تنشكرها بزاف ما تخلاتش عليا، والوالدين تيبقاو يعطوك بزاف القوه تيساعدوك تيقول لك انت راه ماشي بوحدك، حنا ديما موراك، اي حاجه ناقصك اي حاجه خاصك حنا غنعاونوك، حنا غنوريك كيفاش دير، حنا غنمدوا لك المساعده، ما عمرك تقولي راسك انك بقيتي بوحدك. وحتى الوالدين تيعاونوا بزاف، الا ما كانوش الوالدين تتكون صعيبه بزاف. حتى في الحمام كانت ماما تديني ليه تتقول لك لا ما تقديش انت راسك لا هذا، وتنشوف انا واحد الوقيته انا اللي خاصني نعاونها ولات هي تزيد تعاوني، يعني تزاد على واحد الضغط، تزاد على واحد المسؤوليه اللي ما عمرها بيناتها. الظروف الصحية ديالي دابا الحمد لله مستقرة ومزيانة الحمد لله، كما تعتبر أن الحمد لله حدا داكشي داز ما كانش ساهل، وبالنسبة لهادشي اللي وصلت لي دابا الحمد لله بخير. اللي الاصطناعية كانت جات الفكرة في واحد الوقت أني كنت بغيت نديرها، من بعد من عرفت أن ما نقدرش ندير واحد اليد تتحرك قلت بلاش، ماشي على قبل الفلوس لأن بزاف الناس كانوا بغاو يديروها ليا. تقريبا لاسوسيتي تاع كازا ترام كانت اقترحت عليا أنا باش دير لي يد اصطناعية. الخاله نزهه واحد السيده اللي ما كنتش نعرفها جات بغات تعاونني عن طريق الصدفه وقلبت عليا، والحمد لله العلاقه ديالنا زوينه بزاف، حتى هي بغات دير لي يد اصطناعيه. ولكن انا ما بغيتش نضيعهم، انا غندير واحد اليد نقدر نبقى غير حاطاها، انا من النوع اللي ما تنقدرش شي حاجه زايده على الجسم ديالي، يعني غنبقى حاطاها وغنضيع فيها الناس، غنضيع فلوس تاع الناس، اللهم بلاش. انا عاجبني راسي هكا، ايديا سبقاتني الحمد لله، تنقول له انا ما بغاش تبقى معايا تنموتو مجموعين سبقاتني، وانا هكا بالعكس عجبني الحال اني نبقى هكا، ما تهمنيش الحال، لباسي عاجبني، ناقصه يد بحال ناقصه يد بحال كاين اليد، انا عاجبني راسي هكا والحمد لله. حنا غاديين في هاد الدنيا الا بستر تاع الله سبحانه وتعالى، واي حاجه مكتبه علينا الا وفيها الخير لينا، بالعكس ما نتقلقوش. كسيده وقعات لك مشات لك يد، تشللتي مشات لك رجل، اي حاجه والا وفيها خير كبير موراها الحمد لله، وتقدر دير بزاف د الحوايج. بالعكس ما تيئش ودير ايمانك في الله سبحانه وتعالى، وخاصنا اول حاجه ربي وليداتنا على القران ونعلمهم الدين ديالنا، حيت قد ما كانوا متشبتين بالدين ديالنا حتى شي حاجه الحمد لله ما تجيهم صعيبه. اي حاجه جات يقولوا الحمد لله جات مع الله، ما عندنا ما نديرو، بالعكس نقولوا ان الحمد لله حنا قادين. اي واحد وقعت لي بحالي ولا كفس مني ولا اي حاجه الحمد لله يقول ان الحمد لله والدنيا غاده باش ما عطى الله، وينوض ما يوقفش على، الا كان تيعرف يكتب يكتب، كان تيعرف يدير اي حاجه يديرها باش ما يشوفش راسو انه جالس ما قدر يدير حتى شي حاجه. بالعكس انت قادر دير احسن من السيد اللي عنده صحته كامله،
السيد اللي بعقل لأي حاجة زعما الحمد لله عدو، وتتشوف انت انك ناقص فيها. بالعكس انت راه ما ناقص، انت تقدر احسن دير احسن حاجه ودير اي حاجه وتقدر تكون انت احسن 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 من هذاك السيد اللي بزاف بزاف عدو بزاف الحوايج.